السلام عليكم البنات. عندنا هنايا تيزانات. واش عندنا هنايا؟ عندنا التيزانه، عندنا مقله السيف، عندنا الزعتر. البنات في الشتاء هذا ما يليق، نروحوا نغليوهم نشربوا تيزانه كي تجي ترقدي اشربي منها كاس. نغلي فيها هنايا كل ليله كي تجي ترقدي شفتوا في البرد هذا كي تجي ترقدي هاي ديري كاس اشربي ورقدي، ورمي فيه 2 حبات تاع قرنفل البنات. انا واش درنا غرفه تاع السكر ودرنا فيها مطروشه تاع القارص. هذا بلا نصفيوها هكذا. هاكا البنات ما شاء الله. هاكا شوفوا واحد الريحه تاع الزعتر البنات ومقله السيف. هاكا البنات